الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. عاشقاً रसूल मुतवज्जिह अज़ान का एहतराम करते हुए अज़ान का जवाब दीजिए और ढेरों सवाब कमाइए। أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة